السلام عليكم المتتبعين ديالنا، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ مزيانين؟ هانيين؟ اش كتعاودوا؟ واشكم مبروكه؟ رمضان مبارك سعيد. اليوم جيت لكم فيديو جديد، عصير منعش بمذاق ديال الرايبي، مكونات سهلة بزاف. عندنا جوج ديال المكونات، عندنا اللبن وفريسه. صافي كنقطعوا فريسة بعدا، نقطعوها، ولكن كيجي المذاق ديالو فحال رايبي تماما، كتحسوا في راسكم فحال كتشربوا رايبي. وخليكم معنا لاخر الفيديو. ودابا من بعد ما سالينا التقطاع ديال الفريسه كنديروا السكر. السكر حنايا درنا كاس ديال العنبه، ولكن نتوما شوفوا على حسب الذوق ديالكم. كاين اللبن كيكون حامض وكاين اللبن كيكون يعني حلو مزيان، نتوما على حسب الذوق ديالكم. هذا هو العبار ديالنا حنايا، وخليكم. ودابا حنايا غنديروا اللبن. المهم حنايا راه قطعنا فريسة على حسب يطرو ديال اللبن، وانتوما وعينكم ميزانكم، بغيتوه خفيف بغيتوه ثقيل، ولكن الاحسن مع الفطور خصو يكون خفيف العصير شوية. هانتوما كيف ما كتشوفوا درنا قياس ديال غنطحنو بعدا، غنشوفوا واش باقي خصنا ولا لا. ودابا نتوما كما كتشوفوا حنا سالينا، شوفوا القوام ديالو، وغنوريكم شحال بقى لي ديال اللبن من يطرى. كيجي ماشي خفيف وماشي ثقيل، اللون ديال الرايبي صراحة كيجي واعر. وهانتوما كيف ما كتشوفوا هو شحال جانا خير تبارك الله. وهانتوما شوفوا، هانتوما من يطرو ديال اللبن جا تقريبا شي كاس ونص ديال اللبن بحال هكاك، واللي بقى ناقص. ما هو كيجي القوام ديالو واعر، مذاق ديال الرايبي. والسكر يعني نتوما خصكم تشوفوا على حسب الذوق ديالكم. هانتوما رايبي جميلة. يلا بصحتكم وراحتكم. هانتوما الشكل النهائي باش تشوفوا معايا كيفاش كيجي. راه اللون ديالو في التصوير راه ما كيجيش اللون الحقيقي اللي كيبان في الحقيقة، راه كيجي اللون ديالو فحال رايبي شوية، في التليفون كيبان ناقص اللون. هانتوما القوام ديالو، هانتوما. والصراحة الله كيجي المذاق ديالو احسن من ديال الحليب. جربوا الحليب وجربوا اللبن وعاد تشوفوا الفرق، فرق واضح 100%. كيجي مذاق واعر، كتحسوا براسكم بحال اللي كتشربوا رايبي. بصحتكم وراحتكم، ورمضان مبارك سعيد يدخل عليكم باش ما كتمناو ان شاء الله. ونتمنىكم تخليونا شي تعاليق زوينين، وتهلاو في راسكم، وبسلام عليكم.